السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم مجددا في قناة المرشد التقني. خلال هذه الحلقة سنحاول تصميم هذا الانفوغرافيك الذي تشاهدونه الآن، انفوغرافيك احترافي فقط ببرنامج باوربوينت. كل ما عليكم هو أن تتوفروا فقط على برنامج باوربوينت بجميع النسخ، لا سيما الجديدة منها، ومتابعة الشرح إلى الآخر. هذا العمل ستجدونه بصيغة باوربوينت في صندوق الوصف لمن أراد استخدامه مجانا والتعديل عليه. تابعونا بعد هذا الفاصل، ولا تنسوا الاشتراك في قناة المرشد التقني. إذن أول شيء نقوم به هو التوجه إلى برنامج باوربوينت. تقوم بالضغط عليه مرتين، ثم نوفيل بريزونطاسيون، وكذلك نوفيل ديابوزيتيف، هذا السهم الصغير، ثم فيد، شريحة فارغة. أقوم بمسح الشريحة الأولى. الآن سأقوم بتغيير الخلفية عن طريق الضغط على زر الأيسر أو التوجه مباشرة إلى انسيرسيون فورم واختيار هذا الشكل، ثم أقوم برسمه، رسم دائرة عن طريق الضغط على زر الفارة أو زر شيفت، ثم رسم دائرة كونتور سون كونتور لإزالة حوافها، ثم انسيرسيون مجددا، ثم فورم ورسم دائرة أخرى فوقها على هذا النحو. جيد. ثم بعد ذلك أقوم بإزالة حوافها كونتور سون كونتور، ثم تغيير اللون رومبليساج، اللون الأخضر مثلا. جيد. ثم أقوم بالضغط على زر ثم فورم دو لا فورم، ثم رومبليساج، ثم أقوم بالضغط على رومبليساج اوني ترانسبارونس قليلا لتبدو مرئية شفافة. أقوم بتحديدها وأقوم بنسخ كنترول دي، نسخ أخرى، ووضعها فوق، ثم واحدة أخرى نفس الأمر. أقوم بالرفع من قيمة ترانسبارونس، لدينا 3 دائرات، سأقوم بزيادة الرابعة على هذا النحو. جيد. أقوم بالرفع ترانسبارونس، ثم أقوم الآن بتحديد جميع العناصر كنترول A أو تحديدها بشكل كامل، ثم ميزون فورم، فيزيوني لي فورم، ثم اختيار الخيار، هذا الخيار أو ربما هذا الخيار، نعم. ثم بعد ذلك سأحدد الأشكال التي رسمتها، الدوائر، وأقوم بسحبها كنترول شيفت، ثم أقوم بسحبها هنا. جيد. ثم بعد ذلك سأقوم بمسح هذا الشكل، تصغير. جيد. تصغير الشريحة، ثم تحديدها ومسحها على هذا النحو. أقوم بتحديد جميع العناصر الدائرة، ميزون فورم، أو ربما أغير لونها، أو ربما هي فقط ترانسبارونس مرتفعة. أقوم بتخفيضها قليلا على هذا النحو، ثم أضع الدائرة هنا في الوسط. جيد. أقوم بتكبير الشريحة، أقوم بتحديدها مجددا، ثم ميزون فورم سون كونتور دائما، وأقوم الآن بتحديد الشريحة الأولى أو الدائرة أو الجزء الأول من الدائرة، ثم remplissage dégradé, maison forme, forme de la forme. أوكي. ثم أقوم بتحديدها maison forme أو forme de la forme، ثم remplissage dégradé، أتوجه إلى point dégradé، أقوم بالإبقاء فقط على 2، أحدد الأولى وأختار لون couleur autre couleur، ثم أختار لونا أحمر داكن. أوكي. ثم النقطة الموالية لون أحمر فاتح، على هذا النحو لنحصل على هذه النتيجة. ثم أقوم باختيار ربما لون آخر. جيد. هذا يبدو أفضل. ثم أختار على تيب، أفعل هذا الخيار، ثم روتاسيون، أختار الاتجاه الثالث. الآن أقوم بتحديد الثانية، الجزء الثاني، نفس العملية،
remplissage dégradé pointe dégradé وتغيير لون النقاط تحديدها ثم اختيار اللون الأخضر مثلا داكن اوكي ثم النقطة الثانية كولور ثم اوتر كولور ألوان أخرى ولون أخضر فاتح لنحصل على هذه النتيجة. نفس العملية دائما تيب ثم اختيار هذا ثم روتاسيون واختيار الخيار الثالث. أقوم بالرفع من اللون الأخضر الداكن جيد ثم أحدد الجزء الثالث remplissage dégradé نفس الخطوات تحديد النقطة وتغيير اللون أوتر كولور ثم اختيار اللون الأزرق الفاتح ثم بعد ذلك النقطة الثانية اللون الأزرق الداكن أو هذا اللون أوكي نحصل على هذه النتيجة. أقوم بالتقليل من اللون الأزرق الفاتح جيد نحصل على هذه النتيجة ممتاز. ثم أقوم الآن باختيار الجزء الرابع remplissage dégradé pointe dégradé تحديد نقاط وتغيير اللون جيد اختار اللون الأصفر ثم النقطة الثانية اللون كذلك أصفر فاتح أو داكن ممتاز. أتأكد من أن الخيارات كلها متشابهة جيد. الجزء الأخير remplissage dégradé ثم بعد ذلك أقوم بنفس العمليات جيد ممتاز. إذن أختار هذا اللون لنحصل في النهاية على هذه النتيجة. إذن سنقوم الآن بتحديد جميع العناصر جيدا. سأحدد الجزء الأول ثم دائما forme de la forme ممتاز. إذا سأقوم بتحديدها مجددا وعن طريق يعني forme de la forme والتوجه إلى هذا الخيار ثم أقوم بالضغط على ombre أو del أقوم بتفعيل هذا الخيار ثم pré يعني سأقوم بالضغط ربما هنا جيد. أقوم بتحديده مجددا ثم بعد ذلك سأقوم بإرساله إلى الخلف أولا عن طريق أفونسي ثم أقوم بالضغط هنا ombre ثم في سيليكسيون أو قبل ذلك أقوم بالرفع من ديستانس على هذا النحو. نفس العملية الجزء الثاني أقوم بالضغط أفونسي ميزون فورم أفونسي ثم أغيير بلان ثم ديستانس أقوم باختيار أو رفع قيمتها 5 أو 6. نفس العملية ميزون فورم أفونسي ثم أغيير بلان ثم ديستانس 5 أو 6 لا يهم. الجزء ما قبل الأخير ثم الضغط على أفونسي ثم إرسال إلى الخلف ديستانس 4 دائما. نفس العملية الجزء الأخير أفونسي ثم بعد ذلك ديستانس والضغط لنحصل في النهاية على هذا الشكل. أقوم بالضغط على جميع العناصر أو تحديد جميع العناصر ثم جروبي من أجل تجميعها. أقوم بتغيير وتكبير حجمها وجعلها مائلة على هذا النحو ممتاز. ثم بعد ذلك سأقوم بوضعها هنا. الآن سأقوم برسم شادو وظل لهذا الشكل عن طريق انسيرسيون فورم دائرة. أقوم برسم دائرة على هذا النحو ثم أضعه هنا ثم ميزون فورم كونتور سون كونتور لإزالة حوافها ثم رومبليساج اللون الأسود ثم رومبليساج أوني والرفع من قيمة ترانسبارونس لتصبح على الشكل ثم أضغط هنا بورد إطومبي أرفع من حجمه على هذا النحو لنحصل على ظل
بهذا الشكل. جيد، سأقوم بوضعه هنا، أو قبل ذلك سأقوم تكبيره قليلا ثم أرسله الخلف عن طريق الضغط على زر اليسار ثم غير بلون. جيد، ثم أقوم ببسطه قليلا على هذا النحو، جعله منبسط. جيد، ليبدو أكثر واقعية سأقوم بسحب هذه الكرة هنا. جيد، تبدو جيدة. ثم بعد ذلك إذن الآن سأقوم فقط بالتوجه إلى remplissage uni transparence والرفع من قيمة شفافية الظل أو التقليل منها عفوا. ثم سأسحب الكرة هنا. جيد، هذا يبدو أفضل. سأضبط مكانه قليلا. جيد، أقوم بتعديل زاويتها على هذا النحو. جيد، ثم بعد ذلك سأسحب الظل قليلا، أقلص لأنه خارج الشريحة. جيد، هذا يبدو جيدا. ثم بعد ذلك أقوم بغلق هذه النافذة أو التوجه إلى insertion قبل ذلك، ثم form، ثم text. أقوم بكتابة بعض أرقام. أقوم بكتابة رقم 1 مثلا، أو سأقوم بتغيير الخلفية ربما عن طريق الضغط على زر الأيسر، ثم forme de la forme، ثم remplissage dégradé، ثم remplissage prédéfini واختيار إحدى الخلفيات الموجودة سلفا في الباوربوينت. سأختار هذا اللون الأخضر، يبدو جيدا. الآن سأتوجه إلى insertion form بغلق النافذة، insertion form، ثم أختار text للكتابة، نص الكتابة. سأقوم بكتابة رقم 1 أو 01. أقوم بالتعديل عليه، ضبط إعداداته، حجمه. أختار هذا الخط ثم أغير لونه إلى الأبيض، ثم الرفع من حجمه قليلا يبدو على هذا النحو. جيد، ثم بعد ذلك أسحبه إلى هنا، أقوم بتغيير زاويته. أقوم الآن بنسخ كنترول دي، كنترول دي، ثم الرقم 2 نفس العملية، ثم كنترول دي لكتابة الرقم 3، ثم كنترول دي لكتابة الرقم 4. جيد، سأقوم بكتابة الرقم 5 هنا. يمكن لكم أن تقوموا بكتابة أو وضع أيقونات، ليس بالضرورة أرقام، يمكن أن تضعوا أيقونات أو أسماء. هذا تقديم ثلاثي الأبعاد. سأكتفي فقط التصميم دون الأنيماسيون لكي لا أطيل على الفيديو. إذا أردتم أن تقوموا بوضع أنيماسيون للنصوص فالعملية بسيطة فقط، يتم تحديد الكتابة وتوجه الأنيماسيون لكي لا يطيل الفيديو. الآن سأتوجه مجددا سأقوم بضبط هذا الرقم مجددا. جيد، ثم أقوم بالتوجه إلى insertion، أو قبل ذلك سأحدد جميع العناصر وأقوم بتجميعها عن طريق الضغط على زر الفأر الأيسر ثم grouper، ثم insertion form text مجددا، نص مجددا. سأقوم بكتابة أي شيء تريدون. أقوم مثلا أضف نصك هنا. إذا سأقوم بكتابة مثلا أضف نصك هنا. جيد، سأقوم بضبط إعدادات الكتابة، أجيب تصحيح نصك وليس نسك. جيد، نصك، أضف نصك هنا. سأقوم بتغيير الخط
جيد، هذا يبدو أفضل. ثم أقوم بالضغط هنا كنترول دي، أقوم بضبط مكانها بشكل يتناسب مع رقم 1. أقوم بنسخها كنترول دي من لوحة المفاتيح مجددا، كنترول دي، أو قبل ذلك أقوم بضبط مكانها كنترول دي. يعني يمكن لك أن تقوم بكتابة أي شيء، يعني مثلا عناوين العروض أو البحوث أو دروس أو أي شيء. هذا التقديم أو العرض احترافي، يعني مخصص وموجه للطلبة والأساتذة ولصناع المحتوى الانفوغرافيك بطبيعة الحال، ليس فقط الافتر افكت من الذي بواسطته نقوم بصناعة الانفوغرافيك، فقط يعني الباوربوينت يمكن يعني انشاء وتصميم امور جد احترافية. ربما يعني توجه الى الانيماسيون، قوم باختيار هذا التأثير من اليمين الى اليسار. أقوم بنسخ، يعني أقوم بجعل أبخي لو بريسيدون، ثم أقوم بنسخ التأثير مجددا، ثم التأثير مجددا على النص، ثم يعني reproduire l'animation، تقوم بتكرار ونسخ الحركة. جيد، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. سأعاين قبل ذلك هذا العرض. إذن فلنعاين هذا العرض. إذن أقوم بالضغط هنا لمعاينته. إذن لاحظوا مدى احترافية هذا التأثير، انفوغرافيك احترافي فقط ببرنامج باوربوينت. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الشرح. أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم. لا تبخلوا علينا بالانضمام إلى وصلة المرشد التقني لتتوصلوا دائما بجديدنا. دمتم في رعاية الله.